الاستراتيجية الجديدة في تظبيط السعر وتغيير السعر هي استراتيجية الدايناميك برايسنج. يعني ايه دايناميك؟ دايناميك يعني متغير او متحرك، متغير. هنا بيطرح سؤال، في سؤال بيطرح نفسه هنا: هل سعر اي منتج او سلعة المفروض يكون ثابت ولا يخضع للنيجوشيشن والنقاش والفصال زي ما بنقول؟ الحقيقة في طريقتين او في نوعين من التسعير. في تسعير الفيكسد برايس بوليسي. يعني ايه؟ ان السعر ثابت، ان بتحدد سعر ثابت لكل المشترين، ما لم يكون بقى هناك في ديسكاونت او حاجه او كده، او في ظروف زي اللي اتكلمنا عنها ان في مناسبات او فئه معينه بيحصل لها استثناء من السعر او الكلام ده. لا، انما عموما السعر المفروض يكون ثابت. ودي حاجة مش قديمة قوي، او ده ما كانش الموجود قديم. الموجود القديم هو كان ان السعر يكون دايناميك، يعني نيجوشيشن ما بين البائع والشاري، ما فيش سعر ثابت، هو كان بيخضع للفصال او للتفاوض يعني ما بين البائع والمشتري. ده لحد القرن ال19. بعدها بدأت تظهر فكرة ان سعر السلعة ثابت، وإلا في بعض الاستثناءات القليلة اللي هي فيكسد برايس بوليسي. انما رجع تاني موضوع الدايناميك برايسنج ده، ان مش لازم السعر يكون ثابت. ممكن تلاقي النهاردة سعر السلعة حاجة معينة، بكرة تلاقيها اتغيرت. ازاي؟ دي الاستراتيجية اللي هي دايناميك برايسنج، اللي هي انك بتظبط دايما السعر سلعة والمنتج علشان تقابل او تميت، يعني ان انت تقابل النيدز او تلبي احتياجات وخصائص الكاستمرز المختلفة في سيتويشنز مختلفة. هنعرف دلوقتي ده بيحصل ازاي. الكلام ده بدأ يحصل، او الدايناميك برايسنج او النيجوشيشن والفصال كده والتفاوض ما بين البائع والشاري بدأ يظهر تاني مع وجود ظهور عصر الانترنت، وان الشراء اصبح بشكل كبير اونلاين، او جزء كبير من الشراء اونلاين. هنا رجع تاني لعصر الفلويد برايسنج، او السعر بقى المتغير ما بين يوم والتاني. زي ما قلنا ان خلال القرن ال19 او في نهاية القرن ال19 من زمان قوي بدأت استراتيجية الفيكسد برايسنج دي، اللي هي احنا طلعنا لقيناها ان السعر موجود الا لو في ديسكاونتس او اوكازيون يعني. انما مع ظهور بقى الاونلاين سيلز والحاجات دي كلها، وظهور بقى الاونلاين ريتيلرز، ابتدى يبقى في نوع من الدايناميك برايسنج استراتيجي. اونلاين ريتيلر كبير زي امازون مثلا. امازون تلاقيه بيغير الداتا بتاعته بناء على سلوكياتك انت ككاستمر الشرائيه. يعني لقاك ان انت بتدور على حاجه معينه او بتشتري انواع معينه، او الاكتيفيتي بتاعتك موجوده بشكل معين، تلاقيه بيتيلور او بيقيف يعني، او بيفصل اوفر مخصوصه بناء على البيهيفير بتاعك. تلاقيه معدل لك سعر سلعه معينه ليك انت. ليه؟ لانه شايف ان انت بتشتري السلعه دي باستمرار، او انك بتبحث عن شيء معين، وهكذا. هتلاقيه عمل لك اوفر مخصوص ليك انت بناء على سلوكياتك او طريقتك في الشراء على امازون. فهنا هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ ان الاونلاين ابتدى يخلي السعر اتحول من فيكسد لو انت اشتريته في اي حته، لدايناميك او متغير بناء على سلوكياتك، لانه عايز يبيع اكتر وعارف انت بتدور على ايه، فابتدى يعمل لك عليها اوفرز. مثال تاني، هنلاقي شركات الطيران والاوتيلات بيغيروا سعر الرحلة وسعر الحجرة او الغرفة يوم بيوم، واحيانا ساعة بساعة، وبناء على العرض والطلب. تلاقي ان لو العرض زاد بنسبة كبيرة، او الطلب زاد بنسبة كبيرة على العرض، تلاقي السعر بيعلى. لو العرض كان اعلى من الطلب، بتلاقي السعر بيقل بشكل كبير. فهم بيغيروا بناء هنا سعر الغرفة وسعر الرحلة مختلف او متغير بناء على ظروف كتيرة جدا. فهو هنا مش ثابت، هو دايناميك. يبقى الخلاصة ان انت لما بتيجي تشتري حاجة اونلاين،
وعروض اونلاين بتتأيف لك بناء على السيرش هيستوري بتاعك، وبناء على الهيستوري او التاريخ المدفوعات بتاعتك، وانك بتصرف قد ايه على سلع معينة، وهو عايزك تشتري اكتر وتصرف اكتر، فيقوم يغريك باوفرز معمولة مخصوص ليك. هنا البرايس اصبح دايناميك او اصبح متغير. وبعض الشركات ابتدت بقى تتعامل بهذا الاسلوب، ولذلك تلاقيه ان انت دايما بتبقى متراقب اونلاين، والبيهيفير وسلوكيات الشراء بتاعتك مرصوده، بحيث ان انت يتقدم لك عروض واوفرز مستمره بناء على سلوكيات الشراء دي. وبالتالي البرايس او سعر اي منتج او سلعه بتلاقيه ابتدى يبقى دايناميك او متغير بناء على الكونسيومر بريفرنس، او تفضيلك انت ككاستمر او كمستهلك لسلع معينه، وبناء على القوه بتاعه الماركت نفسها واقبال الناس على شراء سلع معينه من عدم. وزي ما قلنا ده بيبقى واضح قوي اونلاين. هتلاقي في بعض المواقع معمولة علشان النيجوشيشن او الفصال، زي دوبيزل مثلا او اي باي. انت البائع بيعرض سعر وانت بتعرض سعر، وبتوصلوا لاتفاق في النص، فهو دايناميك برايسنج. بتلاقي برضو زي ما قلنا الحجوزات بتاعت الاوتيلز والشركات الطيران على hotels.com وعلى اكسبيديا وغيره، بتلاقي الاسعار متغيرة من وقت للتاني ومن ساعة للتاني خلال اليوم ومن موقع للتاني، وبالتالي السعر هنا مش ثابت، بيخضع لعوامل كتيرة جدا من بينها مدى تفضيلاتك انت ككاستمر للسلعة. دي استراتيجية الدايناميك برايسنج او تغيير السعر باستمرار. فيديوهات افهم ماركتينج موجودة على يوتيوب وموجودة على لينكد ان. اعمل سبسكرايب للقناة ولايك وشير علشان يوصل المحتوى لأكبر عدد ممكن يكون مهتمين بمحتوى افهم ماركتينج. افهم ماركتينج كمان موجود على هيئة بودكاست على سبوتيفاي بودكاست وعلى ابل بودكاست وكمان على ساوند كلاود. اعمل متابعة وشير للقناة. ولو عايز تراسلني ممكن تراسلني على الايميل افهم.marketing@gmail.com.